بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أود أن أطرح فائدة يعني للأخوات الخياطات، كاين اللي على بالها بها الفائدة وكاين اللي ما على بالهاش بها. الفائدة هذه فيما يخص الأرقام الخاصة بإبر الخياطة، يعني كاين كل رقم فيما يختص. وقد تجدين أختي بعض الأرقام تختلف هنا فيما يخص هذه، كاين des DC يعني قصيرة و DB كبيرة، DC قصيرة و DB طويلة. أما هذه الإبرة اللي قدامنا الرقم تاعها هي 14، 14 هذه مختصة في خياطة الأقمشة العادية مثل البوبلين والموصلين أو ال biseau، هذه بالأغلب يشروها على جال ال biseau 14. أما رقم 16 هذه اللي تشوف فيها قدامنا، رقم 16 هذه يخيطوا بها الجينز، سراويل تاع جين والسكاي. رقم 18 أختي الكريمة يخيطوا بها ال bâche، اللحاف، المنسوجات القشابية مثلا، جلابية نقولوا تاع الرجال، يعني الحوايج خشان شوية. الإبر اللي متوفرة عندنا يعني في الجزائر نقولوا تبدا من 12 حتى ل 21، كل واحدة وتخصص تاعها. نحاول نقول لكم يعني كل رقم فاش ما يختص وانتم ماركوه باه من بعد ما تغلطوش ويتكسروا لكم ليباري. فيما يخص رقم 12 مختصة في الأقمشة الخفيفة مثلا الفولار أو الشاش أو الفازلين. قلنا رقم 14 مختصة في البوبلين والموصلين وال biseau. رقم 16 الجينز والسكاي. رقم 18 ال bâche، اللحاف أو المنسوجات مثل القشابية. رقم 21 الجلود السميكة، هذه ما تستخدموهاش لأنه عندها ماشينة خاصة، الجلود السميكة والأحذية. رقم 21 يعني احنا ما نستخدموهاش هنا. وكي تلقاي هنايا DC معناها الإبرة نتاعك قصيرة، وكي تلقاي DB معناها الإبرة نتاعك طويلة. وفي الختام سلام، وأتمنى أن تعم الفائدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.